السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. قال لك مالا ميدو صحفي، هذاك ميدو تقلق وجاب لكم التشكيلة تاع بالماضي، التسريبات يا خوتي، جاب لكم تسريبات direct. على كل حال التشكيلة هذه كامل نعرفوها، وتقريبا كما قال هو الاحتمال الكبير راح تكون كاينه هذيك التشكيلة اللي قالها هو. على كل حال الفيديو نخليه لكم في ال description باش تشوفوه واش حكى على بالماضي، واش حكى على التشكيلة اللي راح تكون normalement في ال Coupe d'Afrique. ولو انه مازال كاين تربص ومازالت الحكاية مازال ما بانتش، ممكن يكونوا كاينين des blessures، ما تقدرش تعرف. على كل حال ولكن انا remarquيت حاجة خاوتي في التشكيله، قال لك هو كي الحق لواحد les éléments اللي كيما رياض محرز واسلام سليماني، كي شغل حسيت باللي ما عجبوش الحال. على كل حال ماشي هذا هو الموضوع تاعنا، انا حاب نهضر واحد الامور خصوصا على محرز. كيما شفتوا الفيديو اللي كنت حطيته من قبل، بن شيخ يهضر على محرز، قال لك علاش ما خرجوش بالماضي. نسمى نولي لكم الماتش تاع مصر، علاش ما خرجوش بالماضي في 60. دوك هنايا نتكلموا عليها مليح. تما كي الحق عند محرز وسليماني، خصوصا محرز، قال لك تما محرز 100% راهو في التشكيلة هذه، ما فيهاش نقاش، هو وإسلام سليماني. دوك انايا نجي نقول لكم واحد الحاجة على رياض محرز خوتي، خصوصا في الماتش تاع مصر. تما علاش ما خرج محرز في الماتش تاع مصر؟ ال problème وين راه؟ شوفوا خاوتنا، نتكلموا شويه، نهضروا شويه، نفهموا بزاف. لو كان ت remarquيو حنا خوتي même في les matchs ما نعرفوش نشوفوا les matchs خاوتنا، ما نعرفوش نشوفوا les matchs، parce que انت match complet remarquيو تريح تاع صغير فيه محرز، محرز واش دار واش ما دارش. لا لا، la sélection ولا l'équipe ما راهيش غير محرز، باش نتفاهموا عليها هذه، 11 joueurs ماهمش غير محرز. ومحرز c'est un élément اللي فيها عفايس، واحد les caractéristiques اللي ما تلقاهمش في joueur واحد اخر، surtout في les matchs الكبار. علاش؟ parce que على بالكم بلي l'adversaire محرز مثلا واش يلعب؟ par exemple يلعب ailier droit، دير في بالك بلي l'adversaire واللي هو l'arrière droit راهو داير حساب les joueurs اللي راح يكون contre. واذا remarquيتو محرز فيه واحد العفايس، مثلا ت remarquيو بلي la plupart، ماشي كامل، les matchs تاع محرز par exemple ما ي perdيش بزاف la balle. لو كان ت remarquيو الماتش اللي فات بالرحمة كرهنا حياتنا بال perte de balle، بصح محرز فيه طبيعة ما ي perdيش بزاف la balle. هادي مليح، حاجة مليحه، l'adversaire يدير لها حساب. حاجة deuxième، contrôle de balle اللي كامل على بالنا بها. حاجة troisième واللي هي عفسه شغل very importante واللي هي dribble. دير في بالك بلي l'adversaire دايما وداير لك حسابك. محرز فيه حاجة مليحة وشوية ماشي مليحه، parce que ما ي intervenيش direct، en plus هو مليح في ال dribble، يتسمى يعرف كيفاش يهرب، يعرف كيفاش يهرب كيما نقولوا حنايا من التدخلات العنيفه، parce que l'adversaire داير لك حسابك. دير في بالك بلي n'importe quel adversaire كي يكون على بالو بلي يلعب contre محرز ما حش يكون ي intervenir direct، parce que على بالو بلي راح يتبهدل. تسمى هذه لازم ديرها في راسك. لو كان جا joueur واحد اخر في ال poste هذاك، علاش تسمى هذه كامل داخله في l'expérience، لو كان جا joueur واحد اخر في ال poste هذاك ماشي محال راح ي perdi بزاف les balles، parce que يحب ي dribbler automatiquement، surtout كي يكون فيه ماتش كبير كيما هذاك، وحنا راح ن encaissيو tout simplement خاوتي. دوكا اسلام سليماني خاوتي، لو كان ت remarquيو اسلام سليماني الماتش اللي فات contre مصر، c'est vrai marqua، بصح لو كان ت remarquيو ما دار والو في الماتش. لو كان ت remarquيو قبل ما ي marquer اسلام سليماني كانت كاينه حمله عليه سليماني وكيفاش ما على باليش، بصح نهار اللي marqua سكتهم كامل وانا استعرف به على كل حال، parce que هو سلكنا في هذاك الماتش. كيما قلت لكم خاوتي، les choix تاع l'entraîneur ما نقصروش عليهم انا وياك، تولي l'entraîneur il faut respecter، باينة هادي، وت respecter les joueurs، c'est normal. حاجة واحدة اخرى ما كان لاه تدخل روحك في les choix تاع l'entraîneur. من حقك ت critiquer خويا، critiquer الاداء joueur هذا، انت il faut respecter les 11 joueurs اللي يلعبوا sur le terrain، ومن بعد تحب ت critiquer، critiquer الاداء فلان علاش ما لعبش. بصح باش تلحق تدخل روحك في choix تاع l'entraîneur، شكون يدخل وشكون يخرج، هذه ما كاش منها خوتي. على كل حال هذه هي، نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا خوتي، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر وسلام.